اهلا وسهلا الغزلات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله. فيديو جديد مع قناه ام غالي تيفي. هذا الفيديو هذا يعني قبل من ذلك بغيت نقول لكم انا كنغبر عليكم شويه، ولكن ملي كنرجع بشي حاجه اللي تبقى لاصقه وراسخه لكم في الذهن ديالكم وما تنساوهاش وتبقى تجي قدامكم دائما. هذا الفيديو هذا زوين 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 بزاف، وكنتمنى تتبعوه حتى الاخير، غيعجبكم وغيضحككم. مرة قصص معبرة اللي تاخذوا منها عبرة، وهذه القصة هذه اللي غادي نحكيها لكم غزالة وزوينة بزاف، وغتمتعوا. تابعوني حتى الأخير. قصتي مع التبرقيق اللي كنموت عليه. اليوم غادي تشبعوا ضحك مع هذا الفيديو هذا واستمتعوا بهذا المنظر هذا. ملاحظة، كنت هنا خرجت وليداتي أنا والزوج ديالي، كنا درنا واحد النزهه زوينه يعني خفيفه صافي، ورجعنا بحالنا. فبقاو مع هاد الجوله هذه اللي هي خفيفه ظريفه على قلوبكم. رجعوا للقصه وتبعوا معايا القصه مزيان، وغتاخذوا كذلك منها عبره. علاش لا؟ اي قصه فيها عبره. وكما كنقول لكم دائما، انا عندي قصتي وانتي عندك قصتك وانت عندك قصتك. كلنا عندنا قصص، ولكن كل كيشوفها بمنظوره الخاص، كل كيشوفها بوجهة النظر ديالو الخاصة. فتابعوا معايا الفيديو حتى الأخير وخذوا كذلك من هذه القصة، وخا هي مضحكة ولكن خذوا منها العبرة. بقاو مع القصة وما تمشيو فاين. أنا هي البرقاقة ديال الحومة، أنا هي اللي ما تنعس ما تشوف نعاس، واللي ما يهنا لها بال حتى تعرف خبار الجيران، خبار الصغير والكبير، وحتى هذاك اللي فكر شمو حتى هو تنبغي نعرف خبارو. وانا اول وحده كنشر خبارو بين الجيران بطبيعه الحال قبل من مو ومن باه. نحماق على التبرقيق، ديما حاضيه واحد الشرجم، ديما طلقه ودنيه. خصني غير نعرف الخبار، خصني نعرف على شكون سافر وشكون اللي جا من السفر، شكون خدم وشكون ما خدمش. وخصني نعرف هذاك اللي خدم واش بالمعارف ولا رزق جابولو الله. انا هي البرقاقه ديال الحومه، عزيز عليا التبرقيق ونبقى نطل من واحد السريجم. خصني نبقى حاضيه اللي غادي واللي جاي، والخبار كلها في راسي. اللي بغى يعرف شي حاجه يجي عند البرقاقه ديال الحومه اللي هي انا. وخصني نعرف حتى جارتي شنو طيبات، واش كطيب ولا ما كطيبش، واش دايره الغدا ولا ما دايراش. حتى الصفاره تنعرفها واش في الوقت معايش كدور، واش دارت ولا ما دارتش. انا هي البرقاقه ديال الحومه. ايوا حتى واحد جارتنا واحده اخرى تنعرفها، واخا هي تهنات وولادها كلهم ما بقاوش معاها. خاصني نعرف فوقاش جاو عندها ولادها، فوقاش زاروها، فوقاش ما جاوش عندها. خاصني نعرف كل شيء. خاصني نعرف شكون جا في ولادها وشكون ما جاش. انا هي البرقاقه ديال الحومه. خاصني نعرف شكون اللي راضيه عليه وشكون اللي قلبها مغير عليه، وشكون اللي كترضي عليه وشكون اللي كتدعي ربي يهديه. انا هي البرقاقه ديال الحومه. ايوا سامعوني شنو عيطرا ليا، هادشي اللي فيا سمعوش غيطرا ليا. اما واحد جيراننا كانوا ديما مصدعيننا ومهوسيننا. الراجل ديما تيغوت ومرتو ديما طالقه حلوقها علينا، فما كانوش كيخليونا نعسو بصداعهم ومشاكلهم. ويا سيادي، هادو هما جيراننا اللي كانوا ساكنين حدانا، عارفه اخبارهم وصرارهم وعارفه كل شيء عليهم من الالف حتى الياء. ايوا جيو عندي وعرفوا اخبار الجيران عندي كلها تلقاوها عندي، الصغير والكبير، وحتى كيف ما قلت لكم اللي فكر شمو. عارفه كل شيء.
انا هي البرقاقه. عارفه الخبار ديالهم وديال ولادهم وحتى ديال حفايدهم، وبقوه التبرقيق اللي فيا واللي التبرقيق كيكبر معايا. ايوا يا سيادي، هذاك السرجم كون كان يهضر، كون كان يهضر كنعاود ليكم، حيت كنت ديما مدليه راسي عليه. وحتى امي كان كيعجبها الحال، حيت كنت كنجيب ليها الخبار. ولكن في الايام الاخيره الميمه الحبيبه كتر عليها الشقه وكتر عليها الشغال، وبقات كتقول لي عاونيني يا بنتي. ملاحظه صغيره بغيت نقولها لكم، انا ماشي هضرتي هكا، انا كنجسد لكم فقط الشخصيه، لان الشخصيه هضرتها فحال هكا، كتجبد في الهضره وكتهضر فحال هكا، فبغيت نطبقها لكم تماما مثل الشخصيه نيشان، يعني كنطبقها لكم كما هي. ورجعوا القصه. وبالله عليكم غير قولوا لي، واش اللي غادي يشقى ويدير الشغال غادي يبرقك ويجيب لكم الخبار؟ دابا اجي ونعاود لكم كيفاش كان التبرقيق مبهدلني، واش كان مسبب ليا. واحد النهار كنت ماشيه للسويقه وجايبه خضرتي في يديا، نشوف واحد الجوقه، ما حسيتش براسي حتى لقيت راسي تنجري فيا وانا نتعكل في واحد الدرجه، وانا نجي على فمي وتشتات ليا الخضره ديالي كامله وعمرت ليا غبره. وليت حالتي بالغبره، وزادوا كملوا عليا واحد البنات كانوا دايزين وبقاو كيضحكوا عليا. انا اختكم بقيت كنتكره، انا اللي كنت ماشيه نتفرج ولات الفراجه فيا. نط ونفضت غبرتي وحنيت راسي ومشيت في حالي، وبطبيعه الحال جمعت خضرتي. ايوا مشيت في حالي حتى وصلت للدار وشبعت معيار من امي. منين شافت ديك الخضره عمرات غبره، وحالتي كيف رجعات ما خلات ليش بالسبان. دوزت داك النهار غير بالصبر وبالطلان في الشراجم. وتاني نعاود لكم واحد الحكايه. واحد النهار مشيت انا وامي للحمام، ايوا ما علينا ما بينا تدخلنا للحمام. ايوا ما امي قالت لي سيري يا بنتي جيبي لي سطوله عمريهم ليا بالماء من البرمه. ايوا انا غادا، ايوا نشوف واحد جارتنا اللي جات من الامارات جالسه كتغسل. ايوا من الفضول اللي فيا والتبرقيق اللي فيا بقيت كنقول كيفاش دازتني هاد الخبيره هادي، ما شفتهاش ودازت عليا هاد الخبيره. ايوا من الفضول والتبرقيق اللي فيا غنقول لكم خليت السطوله حدا البرمه وبغيت نمشي عند امي نوصل لها الخبر بالزربه. كثرت التبرقيق اللي فيا ما شفتش الصابونه ديال خالتي هنيه. ايوا اختكم ضربتها بواحد الزلقه، ايوا تهزيت من السما، تهزيت حتى للسما وتخبط في الارض. وليت شوها وشفايه في داك الحمام، وكل وحده كتفرنس مع جنابها وتضحك عليا. واش غنقول لكم، مني وصلت عند امي زادت عليا بالنقير. ايوا ما كملت داك الدوش حتى غفر لي الله داك النهار. ايوا جيو تسمعوا الخبيره الثالثه اللي وقعت ليا. واحد النهار كنت ماشيه للفران وانا نتلاقى بنت جيراننا كريمه من المانيا، وراكبه على واحد الحديده، واحد السياره كي دايره ديك الحديده. ايوا بقيت حاضياها، ايوا بقيت تابعاها بعينيا. ايوا واش غنقول لكم، كنلقى رجليا القدام وعينيا باقا تابعاها، ما تنحس براسي حتى تنجي فوق ديك الوصله وتنتخبط واحد الخبطه فوق ديك الوصله ديال الخبز. ايوا واش غادي نقول لكم ما بقى خبز واللي رجعت للدار وعاودت عجنت من اول وجديد، ووليت ديت الخبز للفران. واش نزيدكم ولا بركه عليكم؟ لا وقيله بركه عليكم، حيت الا جيت نعاود لكم كل شيء ما غاديش نسالي هذا النهار،
وواقيلا غادي نصبحوا الصباح. ايوا كيف شفتو التبرقيق كان خارج لي على حياتي وكان مدبر لي غير في المشاكل. ايوا البليه ديال التبرقيق وما دير. ايوا كيف قالوا اللي فيه شي طبيعه ما يبيعها. ايوا خرجات عليا هاد الطبيعه هادي وخلاتني تابعه عيوب الناس وناس يا عيوبي، تابعه مشاكلهم وناس يا مشاكلي، وحاضيهم شنو داروا وشنو ما داروا وانا ما درت والو، وما قريت في حلالياتي وشديت الدبلومات، بقيت تابعه هذا وداك وما خليت لا صغير لا كبير. لقيت راسي ولا عامر غير بخبر الناس. اش غنقول لكم؟ نصيحه مني لكم، ديوها في راسكم وفي حياتكم، امروا راسكم باللي ينفعكم وما ديروش ما درت انا باش ما يجيش النهار اللي تندموا فيه. نتمنى القصه ديالي تكون عجبتكم وتكونوا خديتوا فيها عبره، واخا هي مضحكه ولكن غتاخذوا منها العبره. كما كنقول لكم وقلت لكم في بدايه الفيديو، ممكن تكون عندك انت قصه وانتي عندك قصه وانا عندي قصه وكلنا عندنا قصص، ولكن كل كيشوفها من منظوره الخاص وكل كيشوفها بوجهه النظر ديال الخاصه. فكنتمنى هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم وتستمتعوا معايا فيه بزاف. وكما كنقول لكم دائما وعودتكم دائما، دعموني بلايك ديالكم واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس وكتبوا لي تعليقات زوينين غزيولين بحالكم، لان التعاليق ديالكم كنقراها، يعني حتى كنسالي الاشغال ديالي وتنقراها كتعجبني بزاف. وشكرا لكم من خلال هذا الفيديو هذا، وكنضرب لكم موعد ان شاء الله في الفيديو الجاي، وراكم ديما في القلب. باي باي، بسلامه، خليتكم على خير.